بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا لا ينفد، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. أحمده وهو للحمد أهل، وهو الحقيق ذو المنة والفضل، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع، ولا ينفع ذا الجد منه الجد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأشكر الله سبحانه وتعالى أولا وآخرا حينما من علينا بهذا المجلس المبارك، الذي أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما نقول ونسمع، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ثم أثني بمكتب الدعوة وتوعية الجاليات في أبها على إتاحة هذه الفرصة لكي نلتقي مع إخوان لنا وطلبة علم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا في تذاكرنا بهذا العلم. ثم إنه لا يخفى على شريف علمكم أن هذه المجالس إنما منصبة على مسألة المعاملات المالية المعاصرة. ومن رام معرفة المعاملات المالية المعاصرة فلا ينبغي له أن يتقحمها تقحما، وإنما لا بد له من أن يأخذها على طريقتها التي كان أهل العلم يأخذونها، وهو التدرج في العلم شيئا فشيئا. فكثيرة هي المسائل التي تتعلق بالمعاملات المالية المعاصرة، سواء كانت نوازل احتاج الناس لبيانها، أو كانت معاملات مصرفية كثر التعامل فيها بسبب تعامل العملاء فيما بينهم وبين البنوك، فاضطر ذلك إلى بيان الحكم الشرعي فيها. ولا ينبغي لطالب علم يدرس المعاملات المالية إلا وقد درس قبل ذلك المعاملات المالية من كتب الفقهاء. وكيف يستطيع طالب العلم أن يعرف الحكم الشرعي في معاملات مالية معاصرة وهو لم يستظهر ولم يحفظ ولم تكن شروط البيع بين عينيه؟ فإن من أراد معرفة المعاملات المالية فلا بد له من أن يدرس المعاملات عن طريق كتاب من كتب الفقه، سواء كان الروض المربع أو زاد المستقنع، أو كان المنهاج إذا كان شافعيا، أو كان مختصر خليل إذا كان مالكيا، أو مختصر القدوري، أو كنز الدقائق إن كان حنفيا. وكل هؤلاء الأئمة قد بيّنوا بناء على أصولهم وترجيحاتهم المسائل التي تتعلق بالفروع الفقهية التي تنصب على المعاملات المالية المعاصرة. وإني لأعجب حينما أجد شخصا قد أخذ تخصصا يعبر عنه بالخدمات المصرفية، أو بما يعبر عنه بالمعاملات المصرفية أو التمويل، وهو لم يدرس كتب الفقهاء، ثم يكون مستشارا لإحدى البنوك أو الهيئات الشرعية وهو لم يعرف أصول الأئمة وترجيحاتهم، وهو لم يعرف أصول الأئمة وترجيحاتهم في مسائلهم. ولهذا فإنه من الغبن أن يقرأ طالب العلم المعاملات المالية وهو لم يعرف شروط البيع. وشروط البيع هي داخلة في أركان البيع، فأركان البيع ثلاثة. الركن الأول الصيغة، فلا بد أن يعرف شروط الصيغة. والركن الثاني العاقدان، فلا بد أن يعرف أن من شروط العاقدين ثلاثة: أن يكون جائز التصرف وهو البالغ الرشيد غير المحجور عليه، وأن يكون عن رضا بينهما، وأن يكون مالكا للسلعة أو مأذونا له فيه. فهذه ثلاث شروط
لا بد أن يستحضرها طالب العلم إذا أراد أن يعرف المسألة الفقهية التي يسأل عنها، أو أن يريد معرفتها الشرعية بناء على ما يعبر عنه بالتكييف الفقهي أو التوصيف الفقهي. وكذلك من أركان البيع المحل، فالمحل محل العقد الذي يعبر عنه المعقود عليه، فهذا له 4 شروط. أولا القدرة على التسليم، فلا يصح أن يبيع شيئا أو أن يشتري شيئا وهو لا يقدر أن يستلمه أو أن يتسلمه. كذلك أن تكون العين مباحة النفع من غير حاجة، وعلى هذا فلا يصح بيع الكلاب لأنها نفعها إنما كان لحاجة. ولا يجوز بيع ما لا منفعة فيه شرعا كالخمور وغير ذلك. والأمر الثالث أن تكون السلعة معلومة إما برؤية أو بوصف يكفي في السلم. الأمر الرابع معرفة المثمن يعني النقد، ومن اشترى شيئا وهو لا يعرف ثمنه فإن الأئمة الأربعة يرون أن العقد باطل، والقول الآخر أن العقد يكون على ثمن المثل كما هو اختيار ابن تيمية رحمه الله، وهو إحدى الروايتين عن أحمد. والمقصود من هذا أن طالب العلم لا بد أن يستظهر أصول المعاملات من كتب الفقه. وكيف يعرف معرفة دقيقة في البطاقات الائتمانية وهو لم يتبحر في باب القرض الذي أشكل على كثير من أهل العلم؟ فإن بعض الناس أحيانا يتصور المعاملات المالية على نحو ما تصوره المتقدمون من حيث التطبيق، في حين أن تطبيق المعاملات المالية المعاصرة قد يكون بينها وبين التطبيقات المتقدمة اختلاف، لكن الفهم في ما كان من أصل شرعي من كتاب أو سنة، ونفهمها عن طريق أهل العلم. ولعلي أشير إن شاء الله في كثير من المعاملات المالية التي سوف نتطرق إليها إلى أصولها من كتب الفقهاء. وكيف يعرف طالب العلم حكم السهم والأسهم وهو لم يعرف باب الشركات، ولم يعرف باب الوكالة، ولم يعرف باب الغرر، ولم يعرف باب الربا؟ ولهذا فإن أهل العلم كانوا كلما عظمت تجارة أحدهم كلما كان ذلك أدعى إلى أن يكون أفقه من غيره. ولهذا لما قال أبو سعيد الخدري لأبي نضرة عندما باع الدينار بالدرهم مؤجلا قال إن ذلك ربا، وأت زيد بن أرقم فإنه كان أعظم تجارة مني، وإنما كان أعظم تجارة منه دلالة على أنه كان أفقه منه. أما اليوم فإنه كلما كان الإنسان أعظم تجارة كلما كان ذلك أضعف وأجهل في علوم الشريعة. وقد كان أمير المؤمنين عمر يبعث قيما محتسبا للرجال والنساء، فينظر من كان لا يحسن البيع أخرجه من السوق حتى يتعلم البيع، ويقول لا تأكل أو تؤكل المسلمين الربا. وكانت الشفاء أم سليمان بن أبي حثمة كانت قيمة ومحتسبة للناس من النساء. وقد كان أهل العلم رحمهم الله يبينون أنه ينبغي لطالب العلم أن يعرف القواعد التي بها يعرف أصول المعاملات المحرمة. وأنا أذكر لك القواعد الثلاث التي متى ما أتقنها طالب العلم وعرف لوازمها ودلالاتها من دلالة المطابقة والتضمن فإنه بإذن الله يكون مدركا لكثير من جملة المعاملات المالية التي تطرح في الساحة المعاصرة. وقد أشار إليها الإمام القرافي والشاطبي المالكيين، وقد أشار إليها الإمام الشاطبي والقرافي المالكيان، وكذلك أشار إليهما أبو العباس ابن تيمية وابن القيم الحنبليان.
القاعدة الأولى قاعدة الربا بأنواعه، قاعدة الربا بأنواعه. والربا شأنه عظيم وبابه واسع، وكثيرون ربما يدخلون في الربا وهم لا يشعرون، كما حصل لأبي نضرة، فإنه كما في صحيح مسلم عندما باع الدينار بالدرهم مؤجلا قال: قد بعته في السوق ولم ينكر ذلك علي أحد. فقال أبو سعيد: إن النبي صلى الله عليه وسلم قد نهى أن تبيعوا الذهب بالورق غائبا إلا ها وها، وأت زيد بن أرقم. فإذا كان ذلك في عهد الصحابة خفيت عليهم بعض المسائل أو خفي الناس عليهم بعض هذه المسائل، فإن من باب أولى أن يكون ذلك عند غيرهم. وإني لأعجب حينما تجد بعضنا قد يدرس الناس باب الربا، وربما أتقن في تحضيرها، لكنه في المقابل ربما يخرج من المسجد فيقع في باب الربا وهو لا يشعر. وأذكر أن بعض الشركات المساهمة التي يأخذون أموال الناس عن طريق تسويق بشراء بعض التمور وتوزيعها قد يقع فيهم ربا وهم لا يشعرون، وربما وقع ذلك في كثير من طلبة العلم وهم لا يشعرون، حيث أن بعض الشركات تقوم بأخذ أموال الناس وشراء التمور، وفي نهاية الموسم تبيع التمور وتعطي الناس أرباحهم مع رأس أموالهم. ويمتنع صاحب المؤسسة الذي يأخذ أموال الناس أن يدخل أناس آخرين، مما يضطر إلى أن يبيع كل واحد من الناس حصته إذا أراد المخارجة. واضح الآن؟ إذا أراد المخارجة ما الذي يحصل؟ إذا جاء المساهم وقد حصل على ربح من هذه المؤسسة وصف، إذا أراد التقبيل أن يخرج، الآن رأس المال صار ما حاله؟ صار رأس المال إيش؟ عروضا أم نقدا؟ نقدا، لأن التصفية والمضاربة لا تتم إعطاء الأرباح في الغالب إلا بعد التنظير، وهو ما يعبر عنه بتحويل العروض إلى نقود. فإذا أخذ الإنسان رأس ماله وربحه يبيع هذا المكان أو هذه الحصة إلى طرف آخر برأس مال وزيادة، وهذا بلا شك ربا صريح. لكن حينما نشرح بهذه الطريقة تتضح الصورة، لكن حينما يتداول ذلك عبر ما يعبر عنه بالناس يدخلون ويخرجون فيخفى هذا على كثير من الناس. وبالمقابل فبعض الناس أحيانا يتصورون بعض المعاملات من الربا في حين أنها ليست من الربا في شيء، مثل ما لو جاء إنسان إلى بقالة أو إلى سوبر ماركت واشترى منه بما قيمته 60 ريالا فأعطاه 100، ثم يقول له صاحب الدكان: ليس عندي 40 لأعيدها لك، فأتنا من غد أو بعد زمن. فيظن بعض الناس أن ذلك ربا، وهذا لا يصح أن يكون ربا. ومن قال من أهل العلم أنه ربا فلعله وهم. لماذا؟ لأن العقد إنما كان على هذه السلعة وما يقابلها من الثمن، وهو 60. وأما 40 فهل حصل لها معاوضة في المقابل؟ لا، لم يحصل منها شيء إطلاقا. فالعقد إنما تم على سلعة وجزء من الثمن الموجود في 100، فبالتالي فيكون 40 هل حصل معها معاوضة؟ أبدا. وعلى هذا تكون أمانة حتى يأتيها صاحبها. وهذا يدل على أننا بحاجة إلى تصور المعاملات المالية تصورا دقيقا. ولأجل هذا فإنه من الأهمية بمكان معرفة قواعد المعاملات المالية المحرمة، وأهم قاعدة هي قاعدة الربا. ولهذا قال عمر رضي الله عنه: وددت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عهد إلينا في الربا فدعوا الربا والريبة. وهذا يدل على أن الناس بحاجة إلى فقه لباب الربا. وكان مالك بن أنس رحمه الله من أدق الأئمة في سد باب الربا،
والحيلة إليه. وذلك لأن مالك بن أنس إنما أخذ باب المعاملات من فقه سعيد بن المسيب الذي كان يقال أفقه الناس بباب المعاملات سعيد بن المسيب، كما أن أفقه الناس في زمانهم في المناسك عطاء بن أبي رباح، وأفقه الناس في باب الصلاة إبراهيم بن يزيد النخعي، وأفقه الناس في الجملة من هذه الأبواب الثلاثة الحسن البصري، كما كان الناس يعرفون ذلك فيما يتداوله الأئمة في مجالسهم. فمالك بن أنس كان شديد إقفال باب الحيلة، ولهذا عظم عنده ما يعبر عنه بسد الذرائع. وأحمد بن حنبل رحمه الله كان على مثل مذهب مالك، إلا أنه رحمه الله لم يأخذ باب سد الذرائع على نحو ما أخذه مالك، فكان رحمه الله متوسطا في هذا. ولعل فقه أحمد في باب المعاملات أفقه الناس، ولهذا تجدون كثيرا من المعاملات المالية المعاصرة اليوم هي على مذهب الإمام أحمد وليست على مذهب الأئمة الثلاثة. ولعلي أذكر مثالا على هذا، فأكثر عقود الناس اليوم أكثرها فيها شروط جعلية يشترطها أحد المتعاقدين مما فيه نفع لأحدهما، وهذا بناء على مذهب مالك والشافعي وأبي حنيفة أنه شرط باطل، وعندهم أيضا أنه إذا كان شرطا باطلا فيكون العقد باطلا. وأما أحمد رحمه الله فله روايتان، الرواية المشهورة أنه إذا كان شرطا واحدا فلا بأس، وأما إذا كان شرطين فيمنع. والرواية الثانية أنه يصح الشروط مطلقا إذا كانت من الشروط الجعلية مما لا تخالف مقصود العقد ولا مقصود الشارع. وهذا كما قلت إحدى الروايتين عن أحمد اختارها أبو العباس بن تيمية وابن القيم. وعلى هذا سار الناس عبر المجامع الفقهية كلها، حنبلية كانوا أم مالكية أم شافعية أم حنفية، وهذا طريقة أحمد، والأمثلة في هذا كثير. ولهذا يقول ابن تيمية رحمه الله: ومن بنى الأصول والفروع على الكتاب والسنة والآثار المروية عن الصحابة فقد أصاب طريق النبوة. فلما كان أحمد رحمه الله أكثر الناس معرفة بالسنة وآثار السلف كان قياسه إليهما أعظم. ولما ناظر الإمام الشافعي محمد بن الحسن الشيباني فقال محمد بن الحسن الشيباني ويريد أن يغضب الشافعي، فكان يقول: صاحبنا أفقه من صاحبكم، يعني أبا حنيفة أفقه من مالك بن أنس. وقال له الشافعي رحمه الله: أتريد النصف؟ قال: نعم. قال: أسألك بالله أيهما أعلم بكتاب الله، صاحبنا أم صاحبكم؟ فسكت، ثم قال: صاحبكم. ثم قال: أسألك بالله أيهما أعلم بالسنة والآثار، صاحبنا أم صاحبكم؟ فسكت، ثم قال: صاحبكم. قال: ولم يبق إلا القياس. الشافعي يقول: ولم يبق إلا القياس، ومن قاس على الكتاب والسنة والآثار فإنه أقرب إلى الحق من غيره. ولهذا يقول ابن تيمية: ومن بنى الأصول والفروع على الكتاب والسنة والآثار المروية عن الصحابة فقد أصاب طريق النبوة. وعلى هذا كان الأئمة، أعني بهم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، أعلم الناس في كل الأبواب الفقهية. ولهذا يوجد عند الصحابة من باب الأقيسة ما لا توجد اليوم ولا في كتب الفقهاء المتأخرين. ولهذا لما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد من الأدلة التشريع القياس والإجماع، فكانوا يجتمعون ثم يتدارسون حتى يظهر رأيهم على قول. ومن الأمثلة أيضا القياس، لكن القياس الذي عند الصحابة أوسع من أن يكون قياس العلة كما يظنه كثير من الناس، فإن القياس الذي عند الصحابة هو بجميع أنواع الأقيسة، بقياس الدلالة وقياس العلة وقياس الشبه، بل وقياس المصلحة.
ولهذا فإن فقه المفترق والمختلف أو ما يعبر عنه بالفروق الفقهية والأشباه والنظائر عند الصحابة أوسع ممن جاء بعدهم. وعلى هذا فينبغي لطالب العلم أن يدرك باب الربا. ولعل من الكتب التي تتحدث عن باب الربا أذكر منها أهمها، وليس بالضرورة أنني إذا أحلت إلى هذه الكتب أنني أرى أن اختيارات هؤلاء الكتب أوافقها أم لا، لكنها مهم أن يدرك طالب العلم التصور الدقيق لهذه المعاملات المالية. من أهم الكتب الربا والمعاملات المالية، الربا والمعاملات المصرفية للدكتور عمر المترك وتقديم معالي الدكتور بكر أبو زيد. كذلك يوجد كتاب الربا والمعاملات عمر المترك، الشيخ عمر المترك. وكذلك يوجد كتاب الربا والمعاملات البنكية للدكتور عبد الله السعيدي، مجلدان. وكذلك يوجد كتاب الجامع في أصول الربا لرفيق المصري، الدكتور رفيق المصري، جمع مسائل وإن كان تناوله لها أكثر اقتصاديا من أن يكون فقهيا، فالفقه عنده ليس بعميق مثل الكتب السابقة. القاعدة الثانية، ولا أطيل، القاعدة الثانية قاعدة الغرر بأنواعه، قاعدة الغرر بأنواعه. وأفضل من تكلم في باب الغرر من المتقدمين أو من الفقهاء هو أبو العباس ابن تيمية رحمه الله، والقرافي والشاطبي وابن القيم وابن رشد الحفيد. وأما المتأخرون فإن من أفضل الكتب التي جمعت كل أنواع الغرر، سواء كان الغرر في الصيغة أو الغرر في المحل، هو الأستاذ الدكتور محمد الصديق الضرير رحمه الله، من علماء السودان، الغرر وأثره في العقود. والأئمة رحمهم الله يختلفون في باب الغرر، فجزء يتفقون عليه على أنه معفو عنه وهو اليسير المغتفر، مثل أساسات الحيطان التي تكون في البيوت، فإن الحديد الذي فيها مجهول فإن هذا مغتفر، وكذلك ما مأكوله في جوفه فإنه مغتفر. والقسم الثاني مما أجمع عليه أهل العلم على حرمته، وهو الغرر الكثير، مثل بيع المزابنة، ومثل بيع حبل الحبلة، ومثل بيع الحصاة، فهذا مما أجمع أهل العلم على أنه محرم ويكون العقد باطلا. والقسم الثالث وهو الغرر الذي تدعو إليه الحاجة ويكون تبعا لا أصل، ويكون أحيانا في عقود غير المعاوضات المالية كعقود التوثيقات أو عقود التبرعات. فإنه متى ما كانت هذه موجودة فإن مذهب مالك وأحمد يرخصون فيها ويتخففون فيها، وأما مذهب أبي حنيفة والشافعي فإنهم يمنعون، ولا يسع الناس إلا هذا. ولهذا يقول ابن تيمية رحمه الله: وكل من منع ما يحتاج الناس إليه من الغرر وتدعو الحاجة إليه إلا وقد أتوه من باب الحيلة، يعني يمنعونها من وجه لكن يجوزونها في باب الحيلة. وكل من منع مما احتاج الناس إليه مما تدعو الحاجة إليه من الغرر فإنه يمنعونها ثم يأتونها من باب الحيلة. واعلم أنه يخفف في باب الغرر ما لا يخفف بباب الربا. ولهذا يقول أبو العباس ابن تيمية: وباب الربا حرام كله قليله وكثيره، وأما الغرر
فيباح منه اليسير وما تدعو إليه الحاجة. ونقصد بما تدعو إليه الحاجة مما يكون أكثر من أن يكون يسيرا، أكثر من أن يكون يسيرا، والله أعلم. والأمثلة في هذا في باب المعاملات المالية والمعاصرة كثيرة، ولعلي أذكر مثالا على ذلك البوفيه المفتوح. فإن البوفيه المفتوح فيه غرر ليس يسيرا، أليس كذلك؟ فيه غرر ليس بيسير، لكن لما دعت الحاجة إليه وتعامل الناس عليه ولم يحصل منهم شقاق ولا اختلاف توسع فيه. وهذه قاعدة مهمة، أن ما كثر التعامل فيه من أبواب الغرر ولم يحصل ثمة تنازع في عامة المعاملات فإن أهل العلم يخففون فيه. ولهذا كان من أصول المالكية أنهم يقولون ما جرى عليه العمل يؤخذ به وإن كان القول به أو إليه ضعيف. وكذلك الحنفية يقولون ما جرى عليه العمل يجوز العمل به وإن كان القياس بخلافه من باب الاستحسان. فهذه أصول الأئمة ينبغي أن يدركها طالب العلم. هذه القاعدة الثانية، قاعدة الغرر بأنواعه. القسم الثالث قاعدة الغش والتدليس وأكل أموال الناس بالباطل، وهذه يوجد فيها كتب، فكل كتاب تحدث عن الغش وأثره في العقود أو تحدث عن التدليس فإنه ينصب في هذه القاعدة. واعلم يا رعاك ربي أن طالب العلم إذا أدرك هذه القواعد الثلاث وطبقها فيما يقرأه من المعاملات المالية المعاصرة فإنه بإذن الله يدرك الملكة الفقهية، لأن الملكة الفقهية إنما تدرك بالممارسة والاختلاط. فأما معرفة أصول المعاملات من دون تطبيق لجزئياتها فإنه يعجب السامع ما يسمع، لكنه حين معترك النزاع والنظر في جزئيات المسائل قد لا يكون ملما في ذلك. ولهذا فإن علماء المغاربة إلى يومنا هذا قد تعجب بتنظيراتهم وتأصيلاتهم، لكنهم في المقابل في باب الجزئيات قد لا يكونوا موفقون. وعلماء الجزيرة قد يكون عندهم من التحرير والتدقيق والتمييز في جزئيات المسائل ما لا يكون عندهم في معرفة الأصول من حيث التنظير الكلامي، وإن كان ذلك مدركا عندهم في المعاملات، وهذا مدرك وواضح لمن خالط الطرفين. إذا ثبت هذا أيها الإخوة فإن طالب العلم إذا أراد أن يدرك هذا فلا بد أن يحفظ شيئا من العلوم، لأن القراءة لا تكفي، فلا بد أن يحفظ وإن لم يكن فيستظهر أقوال أهل العلم، لأنه يشين بطالب العلم أن يتحدث في باب الفقه وهو لم يعرف أصول ولا صياغة ولا ذوق اللغة التي كان أهل الفقه على منوالها. ومن رام معرفة الحديث ولم يعرف ذوق اللغة التي كان أهل الحديث يتداولونها فيما بينهم فإنه لم يكن بمحدث. ولهذا فلا بد لطالب العلم أن يحفظ جملا وأبوابا من أبواب الفقه حتى يروم ما رامه غيره. ولهذا يقول أبو العباس ابن تيمية رحمه الله في جواب الاعتراضات على مسألة الحموية لما ذكر أبا عمرو بن الصلاح في مسألة شد الرحال إلى غير المساجد الثلاث، وأن أبا عمرو بن الصلاح حرم ذلك كما هو مذهب سائر الأئمة، أنكر عليه بعض فقهاء الشافعية وقالوا إن الجوينية والغزالية والعز بن عبد السلام يجوزون ذلك، ولم يكن عنده من الرد الكافي في ذلك. يقول ابن تيمية: وأما أبو عمرو بن الصلاح فإنما قال ما بلغه علمه، وليس هذا الكلام لابن تيمية وكلام دقيق،
يقول وليس كل من وجد العلم قدر على التعبير عنه، وليس كل من وجد العلم قدر على التعبير عنه، فالعلم شيء وبيانه ودليله شيء آخر. هذا كم؟ 2. والاحتجاج له شيء ثالث، والمناظرة ورد أدلة الخصوم شيء رابع. هذه 4 أشياء. أقول وهذا من أدرك العلم في هذه ال4 فإنه بإذن الله يكون عنده الملكة الفقهية. فإننا نجد كثيرين يشرحون باب المعاملات أو باب الفقه من أبواب الفقه، لكن حين الفتوى يقولون الله أعلم، فيظن الظان أن ذلك تورع، وقد يكون، لكن الشأن إنما هو في عدم تصور ما يسمع لما قرأ وكتب. وهذا مهم جدا لطالب العلم أن يدرك المعاملات المالية تطبيقا. وأنا أنصح الطلاب في مرحلة الماجستير والدكتوراه وأقول لهم أي مسألة تعرض عليكم قوموا بتكييفها فقهيا حتى يكون التكييف الفقهي يسير عبر دمائكم. فإذا وقفت عند محطة بنزين ثم أشرت إلى العامل أن يقوم بتعبئة 10 ريال بهذه الطريقة، فإن هذا عقد ما يصح على مذهب الشافعية ويصح على مذهب الأئمة ال3، لأن الشافعية لا يرون بيع المعاطات، وأما الأئمة ال3 فإنهم يجوزون بيع المعاطات، وهذا بيع للمعاطات. ومن وقف عند آلة التي تبيع المشروبات الغازية أو المياه ويضع الريال لتخرج منه بعض هذه التي اشتراها، هذا نوع من ايش؟ من بيع المعاطات، فهي على أصول الشافعي جائزة أو غير جائزة؟ غير جائزة. ومن ذهب لصلاة الجمعة وقد أذن المؤذن ثم وقف عند هذه الآلة واشترى، فهذا على مذهب الحنابلة بيع باطل، وما شربه يجب أن يقوم بعوضه لأنه باع أو اشترى بعد النداء الثاني. وأما عند الأئمة ال3 فيجوز. ومن ذهب واشترى ب100 ريال أو دفع 100 ريال وأعطى العامل 50 ريال ثم قال أريد فكة، فهذه الفكة بناء على الراجح من أقوال أهل العلم على أنها إيش؟ صرف، على أنها إيش؟ صرف، والصرف لا بد فيه من التقابض. فإذا لم يكن العامل لديه 50 ريالات وإنما معه 40 ريالات وبقي 10، وأنا محتاج لل40، ماذا أصنع؟ أروح أدعه إلى محل آخر وربما أجد وربما لا أجد. ولكن الحيلة الشرعية كما أشار إليها ابن أبي عمر ابن قدامة شارح الشرح الكبير يقول أعطني 40 واجعل 50 رهنا، أو أعطني 40 واجعل 10 الزائدة أمانة عندك. فانقلب هذا العقد من معاوضة إلى عقد توثيق أو عقد أمانة. وهذا ذكره كما قلت ابن أبي عمر رحمة الله تعالى على فقهاء الإسلام. والإنسان في باب المعاملات المالية يجب عليه قبل أن يذكر الحكم الشرعي لها أن يرجعها إلى أصولها، وهذه طريقة قد يقع فيها خلل عند النظار من المتفقهة في باب المعاملات المالية. فبعض الناس كما في المجامع الفقهية، فبعض الناس أي مسألة ترد من المعاملات المالية المعاصرة يقول لسنا بحاجة إلى أن نرجعها إلى أصول الآئمة، إنما ننظر فيها إلى القواعد العامة، الأصل في المعاملات الإباحة. وهذا نظرة شمولية، لكن قد يحصل فيها خلل كثير، لأن النظرة العامة قد يكون مطلوبة، لكن قبل ذلك لا بد فيه من النظرة الجزئية. ولهذا كان من فقه الملهم عمر أنه طلب من أبي موسى الأشعري أن ينظر إلى الأشباه والنظائر
ثم بعد ذلك ينظر إلى القواعد العامة. فقال كما في كتابه المعروف كتاب إلى أبي موسى، قال الفهم فيما يخترج في صدرك مما يبلغك مما ليس في كتاب ولا سنة، فقس الأمور ثم اعرف الأمثال والأشباه، ثم اعمد إلى أقربها إلى الحق إلى الله ثم انظر ثم اعمد إلى أحبها إلى الله فيما ترى وأشبهها إلى الحق. فعمر رضي الله عنه طلب من أبي موسى ماذا؟ طلب منه أولا أن ينظر الأشباه والنظائر وأن يقيس، يعني يقيس الجزئية بأقرب منها جزئية، ثم بعد ذلك قد يكون عنده جزئيتان، قد يكون عنده جزئيتان، ولكنه بالنظر الأعم وهو ثم اعمد إلى أحبها إلى الله وأشبهها إلى الحق، يصير يكون عندنا الأصول العامة. وبهذا فإن طالب العلم إذا جاءت مسألة من المسائل وأرجعها إلى كلام الفقهاء فإن هذا يجعله يدرك صورة المسألة والمعاملة التي يناط لها. ولعلي أذكر مثال على ذلك. لو جاءني شخص وقال يا فلان اشتري بيتي، فأقول لماذا؟ فيقول والله محتاج أنا 1,000,000 ريال أو بيتي 1,000,000 ريال، اشتري بيتي ولك علي بعد سنة أرد لك 1,000,000 وأخذ بيتي. ما حكمه؟ ما حكمه؟ وضح الصورة؟ مو بهذا يوجد؟ يا فلان خذ اشتري سيارتي ب100,000 وبعد 6 شهور أنا اشتريها منك ب100,000 بالقيمة الاسمية أو بالقيمة المسمى في العقد. هذه توجد كثير عند الناس ولا لا؟ أليس كذلك؟ هذا يسميه العلماء بيع الوفاء. إيش؟ بيع الوفاء. لما كان أهل خراسان يفعلونه فجوزه الحنفية من باب ما جرى عليه العمل استحسانا، وإن كان القياس على خلافه. أما الأئمة الثلاثة وشدد فيه أبو العباس بن تيمية من المحققين إلى أنه محرم وأنه ربا، لأن معناه أن يعطيه 1,000,000 على أن يعطيه منزله لينتفع به، إما إيجار وإما سكنا، ثم بعد ذلك بعد 6 أشهر أو بعد سنة يعيد إليه المال، وهذا يعيد إليه السلعة. ومن ذلك أيضا استراحات، يقول أعطني أشتري استراحتي، ويجلس هذا يسكن فيها ويقول لأهله تعالوا واسكنوا واجلسوا، وكل هذا ما حكمه؟ ربا. والأمثلة في هذا كثيرة، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. فلهذا لا بد فيه من أن كل مسألة تعرض على طالب العلم ينظر إلى شبيهها، قس الأمثال ثم اعرف الأمثال والأشباه. ولهذا باب الأشباه والنظائر أيها الإخوة أوسع من قياس العلة، بل هو قياس علة وقياس دلالة وقياس شبه. ولهذا الأشباه والنظائر هي الصفة الجامعة الصحيحة التي اجتمع الفرع مع الأصل في الحكم، فلا بد إذا اجتمع في الحكم أن يكون قد اجتمع في العلة أو في دليلها. ندلف إلى باب المعاملات، ونحن يعني كنا أردنا أن نشرح المعايير الشرعية لهيئة المحاسبة والمراجعة المالية، وهي من أوسع الكتب التي تتحدث عن المعاملات المالية المعاصرة، وهي عبارة عن معايير لكل مسألة من المسائل، لكن هذا ربما يكون فيه نوع من الدقة، ونحن نشرحها للطلاب في الدكتوراه، لكن يتطلب وقتا كافيا والوقت لا يسع. فأحببنا أن يكون أصول ما نشرح أو تعتمدون عليه هو كتاب لأخينا الأستاذ الدكتور سعد بن تركي الخثلان،
في كتابه فقه المعاملات المالية المعاصرة. ونحن حينما نذكر هذا الكتاب فإنه لا نقصد شرح الكتاب، وإنما إذا ذكرنا بعض الشروط إن كانت موجودة في هذا الكتاب تعتمدون عليها، وإن أضفنا فنور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. لعل من أهم المسائل التي يذكرها الناس اليوم هي الشركات المساهمة والأوراق المالية. الأوراق المالية هي التي اهتم بها قطاع من قطاع الحكومي، وهو هيئة سوق المال. وهيئة سوق المال مختصة بالأوراق المالية، وهناك شيء اسمه الأوراق المالية وهناك شيء اسمه الأوراق التجارية. فأما الأوراق المالية فهي عبارة عن 3 أشياء: الأسهم التي في الشركات المساهمة، والسندات التي تخرجها الحكومات عن طريق البنوك فيشتريها البنوك أو المحافظ التي في البنوك أو الأفراد، والثالث الصكوك، وهي مستحدثة، وهي من المعاملات الجائزة، وهي بديل عن السندات، وهي بديل شرعي عن السندات، لأن السندات ربا صريح ولا يجوز، فوجد ما يعبر عنه بالصكوك. وأما السهم فهو في الشركات المساهمة. والأوراق المالية هي حصص وصكوك تمثل مبالغ نقدية أو حصص في الشركات المساهمة قابلة للتداول وغير قابلة للتجزئة. وتمثل حقا لحاملها في الأرباح وفي التصويت وفي البيع والتداول. وهذا التعريف كما لا يخفى هو تعريف بالرسم. وأما تعريف بالحد كطريقة الأصوليين فإن غالب إن لم يكن كل التعريفات الموجودة في المعاملة المالية إنما هي تعريف بالرسم، لأن لو عرفت بالحد لتطلب الحد إلى تعريف آخر. فلهذا يعبر العلماء رحمهم الله في التعريفات بالرسم والمثال. وهذه الأوراق المالية كما قلت 3. القسم الأول الأسهم، والأسهم عبارة عن حصص متساوية القيمة غير قابلة للتجزئة وقابلة للتداول، تمثل حصة شائعة من مكونات الشركة. أعيد: السهم عبارة عن حصص متساوية القيمة قابلة للتداول في الأسواق المالية والبورصات، قابلة للتداول وغير قابلة للتجزئة. يعني إذا السهم 10 ريال ما يجي واحد يقول نقسم بيني أنا وأخواني بالورثة، فإذا كان أبا قد ورث 10 أسهم وأولاده 7 ما يروحون يتقاسمون السهم قسمين، فلا بد أن يكون السهم يملكه شخص واحد. قابل للتداول يمثل حصة من صافي مكونات الشركة. وإنما نقول حصة من صافي مكونات الشركة لأن السهم الواحد الذي أنت تقوم بشرائه في شركة مساهمة يتم تداولها في سوق المال، فإن هذا السهم الذي قيمته مثلا الإسمية 10 ريال وقيمته السوقية مثلا 40 ريالا يمثل أمورا، يمثل أصول من أصول الشركة غير قابلة للتداول،
وهي الأصول الثابتة، ويمثل أيضا أصول قابلة للتداول التي يسمى تبقى لمدة 3 شهور أو 4 شهور، ويمثل أيضا النقد الموجود في الشركة، ويمثل أيضا الدين الذي للشركة على الآخرين، ويمثل أيضا الدين الذي على الشركة للآخرين. شوف هذا السهم 10 كله متجزئ من هذه الأشياء. وبالتالي فإن حامل السهم ومالك السهم يدخل في كل ما يتعلق بالسهم من تداول، ومن أصول جائزة أو غير جائزة، ومن ديون جائزة أو غير جائزة، ومن أصول ثابتة أو غير ثابتة. وحينئذ فإن حامل السهم يكون في المقابل شريكا في الشركة المساهمة، إلا أن هذه الشركة المساهمة لما وجدت عن طريق احتياج الناس إلى رأس مال كبير لصناعة الحضارة، وأول ما وجد ذلك في بريطانيا ثم ألمانيا ثم انتشرت في الدول، فأرادت بريطانيا أن تبني جسورا وتبني مدنا، فهذا يتطلب رأس مال كبير، أليس كذلك؟ فهذا قد لا تستطيع الحكومات ولا يستطيع أفراد من الناس مهما بلغت ثرواتهم، فوجد هذه الصيغة. وهذه الصيغة من العقود غير المسمات في الفقه الإسلامي، وإن كان ثمة شبه فيها في المعاملات المالية المعاصرة، ففيها شبه في باب الشركات، وفيها شبه فيما يعبر عنه بالوكالات، وفيها شبه بالشروط الجعلية التي يشترطها المتعاقدان في الشركات. فإن حامل السهم لا يصح له بادعاء طلب تملك أصول من أصول الشركة إذا أراد أن يخرج، لأنه ثمة شرط بينه وبين تأسيس هذه الشركة أنه في حالة عدم رغبتك للأسهم فإنك تبيع في سوق المال. ما تأتي إليه تقول تعالوا هذا بنك الراجحي له مبنى في طريق الملك فهد أريد أن أشتريه، كم قيمته؟ 500 مليون، أنا عندي أسهم بقيمة 600 مليون أريد أن أشتري هذا. نقول لا، ما يحق لك ذلك. متى يحق؟ بعد انتهاء الشركة، عمر الشركة التي جعل فيها 99 سنة. فإذا رغب الشركاء بعد مضي 99 سنة تصفيتها فيكون أصولها تباع على المؤسسين ملاك الأسهم. وأما حال تداولها وقبل انتهاء عمرها الموضوع فإنه إذا أراد أن يخرج فإنه ما يبيعها في السوق. هذا شرط جعلي، لو أردنا أن نطبقه على قواعد الأئمة الأربعة فنقول لا يصح هذا الشرط على مذهب أبي حنيفة، ولا على مذهب الشافعي، ولا على مذهب مالك، على مذهب أحمد في المشهور عنه. وإنما هو إحدى الروايتين أحمد وقول بعض فقهاء المالكية هي أن الشركة هل تصح أن تكون لازمة الاستمرار، ومن أراد أن يخرج فيكون من باب التخارج. الراجح جواز ذلك، ولا يسع الناس في هذا الزمان إلا هذا. إذن السهم حصة مشاعة متساوية القيمة قابلة للتداول غير قابلة للتجزئة، تمثل حصة شائعة من مكونات الشركة. وإنما قلت من مكونات الشركة ولم أقل من أصول الشركة لأجل أن يدخل فيها الاسم التجاري، فإن الاسم التجاري قد لا يكون أصلا، أليس كذلك؟ وإنما هو يمثل من مكونات الشركة. فشركة زين مثلا لما طرحت في السوق كان الاسم التجاري لها اشترته ب13 مليار ريال، فيكون هذا له قيمة في السوق. إذا ثبت هذا
فإن الأوراق المالية تختلف عن الأوراق التجارية. فإن الأوراق التجارية هي عبارة عن 3 أشياء: الكمبيالة والشيك والسند لأمر. وغالب هذه الأوراق التجارية غالبة أن تكون أصول عن ديون ثابتة في الذمة، وأن حامل هذه الأوراق له حق على مصدرها، إلا الشيك فإنه أداة وفاء، لكنه لم يكن أداة وفاء إلا بثبوت دين ثابت في حق مصدر الشيك. سيارة لا ينطق اللوحة على ضاء 4096. سيارة تويوتا اللوحة بامي نون 8476. رجاء إخراج السيارة لتعقيب أعمال صاحب البيت. إذا ثبت هذا فإن السند من الأوراق المالية، إلا أن السند يمثل دينا على مصدر هذا السند لحق حامله، يحق له أمران: تداوله وأخذ أرباحه. فإذا جاءت، وهذا ربا، إذا جاءت الحكومات تريد مثلا 20 مليار، تحتاج 20 مليار، عندها عجز في الميزانية وتحتاج 20 مليار، ماذا تصنع؟ تقوم بإصدار سندات، كل سند يمثل 1,000,000 أو 10 مليون أو 100 مليون، يبالغون في قيمته حتى لا يدخل عامة الناس، وإنما يريدون البنوك تدخل، والبنوك تدخل عن طريق محافظ. فيصكك 20 مليار إلى وحدات متساوية من السندات عبارة عن مثلا 10 مليون. تقول الجهة المصدرة من الشركات الاعتبارية كسابك مثلا، أو الشركات أو الحكومات، تقول ألتزم وأتعهد بأن أعطي حامل هذا السند الذي قيمته 10 مليون نسبة فائدة قيمتها 5 أو 6 أو 7 أو 8 على حسب الفائدة في الليبر اللي هو في بريطانيا، أو الفائدة الأمريكية أو غير ذلك. كيف يعرفون؟ لما كان العالم على الدولار وعلى الجنيه الاسترليني يربطون الفائدة بطريقة، أنا أبين لكم ذلك وإلا هو حرام، لكن حتى يعرف طالب العلم كيف تعرف الفائدة. يقولون الفائدة على الدولار 2%، ثم أو الآن عندنا في السعودية يسمونه السايبر اللي هو الريال السعودي، الفائدة على الريال السعودي، فيقول 2%. فلو أن البنك أعطى المال لمؤسسة النقد، فإن مؤسسة النقد تعطيه فائدة إيش؟ 2%، وهو ما يسمونه الريبو والريبو العكسي. لأجل رغبة أو ترغيب الناس فيه يقولون فائدة السايبر 2% زائدا 2% ثانية، فيكون الفائدة عليه 4. فإذا قال لا أريد فائدة أكثر، يقول 2% فائدة السايبر زائدا 2% فائدة الليبر اللي هو فائدة على سوق بريطاني، ثم يضعون 1%، فيكون 5%
على نسبة السند. لماذا يضعون هذا؟ لأجل التقلبات اللي تكون في الأسعار، فأحيانا يزيد السهم ويقول خلاص مضبوط هذا، فمتى نزل السهم، نزل الفائدة الليبر، ينزل ايش؟ عائد على السهم. ومتى ارتفع الليبر ارتفع العائد. إذا قبض الإنسان هذا السند فإنه يكون له نسبة ربح مثلا 5% نهاية السنة. ما الذي يحصل؟ الذي يحصل أنه إذا اشترى السهم أو قبضه في 1/1/2017 فإنه يكون قيمته قليلة، لكن لو أراد شراءه في 1/6 يكون قيمته أكثر من قيمة 1/1. لماذا؟ لأجل أنه سوف ينتظر 6 شهور ويأخذ ربح، لكن هذا ينتظر كم؟ سنة. وكلما اقترب تحصيل الفائدة على السند كلما كان قيمة السند في التداول أكبر. كم قيمة السند؟ قلنا 10 مليون، ف10 مليون تكون قيمته أحيانا في 1/1، لكن قيمته في 1/6 قد يكون 11 مليون أو أقل أو أكثر. وربما صارت فائدته بسبب التداول 2%. طيب، لماذا يشترون الناس السند؟ يشترون الناس السند، الشركات تشتري السند لأن سبب تقلبات الأسعار، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. فبدلا من أن يضع ماله في البنك فربما يشتري في الدولار يضعف قيمته. أحيانا بتقلبات السعر يكون الريال موجود، لكن إذا أراد أن يشتري تقل قيمته. فماذا يصنع؟ يتحوط، يشتري سند بالدولار، بحيث لو تقلب السعر فإنه موجود عنده بالدولار. أعطيك صورة بسيطة حتى تتضح لك الصورة. شخص يريد أن يبيع، مثال بس، شخص يريد أن يبيع سلعة إلى أوروبا بقيمة 5 مليون ريال. أوروبا تشتري باليورو، صح؟ تقول له لن أعطيك المبلغ إلا بعد 6 شهور. سلعته ب5 مليون، فإذا باع اليوم في 1/1/2017 الذي تكلفه ب5 مليون، بعد 6 شهور يقبض ما قيمته وقت العقد 5 مليون. فيقول مثلا 5 مليون كم قيمته باليورو؟ يقول 1,025,250,000. لكن 1,250,000 اللي هو قيمة يورو بعد 6 شهور يكون قيمة 1,250,000 بالريال 4,500,000. خسران ولا مو بخسران؟ خسران. فماذا يصنعون؟ عندهم طريقة تقليدية اللي احنا نسميها طريقة ربوية، وفي طريقة شرعية. هم لا يذهبون إلى الطريقة الشرعية لأنها فيها نوع من التعب شوي، وهي بديل. هذه الطريقة يشتري، يقول له يا البنك تعال أنا اشتريت، بعت على هذا التاجر الأوروبي بقيمة كذا، أعطني معاملة مثلها باليورو، أقبض 5، بحيث إذا قبض التاجر من الأوروبي 1,250,000 يورو، وإذا هو قد باعها على البنك اليوم بقيمة الريال، يقول تشتري مني 1,250,000
1000 يورو بقيمة 5 مليون ريال؟ يقول البنك نعم، فيتعاقدان. فإذا جاء 6 شهور لو نزل اليورو أنا خايف، يقول ما يخاف، هذا يسمونه التحوط، هذا ربا لا يجوز. طيب ما الطريقة الشرعية؟ الطريقة الشرعية بدل السندات وبدل من ما يعبر عنه بالتحوط، وجدت طرق شرعية جوزها بعض الفقهاء المعاصرين، وهي بديل من البدائل الشرعية. وطريقتها أن يقوم الشخص بشراء يورو أو دولار بعد 6 شهور، بعد 6 شهور إيجاب ممتد، لكن الطرف الآخر له الخيار إلى الآن ما أوجد القبول. واضح يا إخوان؟ يمكن بعضهم شوي صعب. الإيجاب الممتد أنا أقول بعتك هذا الدولار أو يورو 1,250,000 ب5 مليون ريال. متى أنا أقبض من الأوروبي؟ أقبض في 1/6. أنا أبرم معك عقد في 1/7. مجرد أقبض اليورو من هذا الشخص أبيعه على البنك الذي أبرمت معه اتفاقية إيجاب ممتد. الإيجاب الممتد إلى الآن لم يحصل العقد، لأنني أنا قلت أبيعك، إلى الآن ما وجد القبول، صح؟ هل هو تم العقد؟ لم يتم العقد حتى يقال أن هذا ربا، إلى الآن يتم العقد. ما الذي يحصل؟ أن البنك متى ما صار خلال 6 شهور، متى ما صار اليورو في حساب العميل قال قبلت، وأبرم معه اتفاقية اليورو. وهذه بديل شرعي بالإيجاب الممتد جوزها بعض المجامع الفقهية، وهي قريبة إلى الجواز، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. القسم الثالث الصكوك. لما وجدت الحكومات أن السندات لا يتعامل بها الأفراد لأنها حرام، وجد ما يسمى بالصكوك. والصك يشبه السند، الصك يشبه السند من حيث قيمته وتداوله وأخذ ربح منه، لكن يختلف بينه وبين السند، فإن السند عبارة عن دين وهذا ربا، وأما الصك فإنه عبارة عن أصول. فمثلا جاءت سابك عندها مصنع، هالمصنع قيمته 100 مليون، موجود عندها 100 مليون، أو تريد أن تشتري مصنعا بقيمة 100 مليون، فتطلب من بنك أن ينشئ شركة يسمونها شركة حملة الصكوك. تقوم هذه الشركة بتصكيك 100 مليون على 1,000,000 أو 10,000. يحق لحملة الصكوك تداولها في سوق المال، وهذا المصنع له ريع، له عائد. كم عائده؟ 5 أو 6 أو 7 أو 8 أو 10% سنويا. فيقوم الناس بشراء هذه الصكوك وينتظرون الريع التي كل سنة، ويجوز لهم أثناء السنة أن يبيعوه في سوق المال. إذن هو السند والصك قريب من بعض، إلا أن السند يمثل دين وهو ربا ولا يجوز، وأما الصك فيمثل أصول. هذه الأصول أحيانا تكون كلها أصول ثابتة مثل الإجارة المنتهية بتمليك،
أو يكون 75% أصول و25% مرابحة، وهذا أيضا جائز تداوله، لأن المرابحة وإن كانت ديون فإن هذا يعبر عنه عند الفقهاء بأنه يجوز تبعا ما لا يجوز استقلالا. إذا ثبت هذا فإن السهم الشركات المساهمة الموجودة في هيئة سوق المال على 3 أحوال. القسم الأول الشركات المساهمة التي منشأ تعاملها على الحرام كالبنوك الربوية وكشركات القمار في بعض الدول الأوروبية، أو الشركات السياحية التي تعتمد على المنتجعات التي فيها الشواطئ العري والخمور والعياذ بالله، فهذا أصل منشأ تعاملها ما حكمه حرام. فهذا قد اتفقت كلمة الفقهاء المعاصرين على حرمة شراء مثل هذه الأسهم. القسم الثاني الشركات المساهمة التي أصل تعاملها حلال ولا تتعامل بالربا قرضا ولا اقتراضا، وهذه يعبر عنها في الواقع المعاصر الشركات النقية، ولا يوجد شركات نقية بهذا الاسم، وإنما نقول شركات لا تتعامل بالربا قرضا ولا اقتراضا، لأن كلمة نقية يتطلب منك أن تعرف كل تعاملات أعضاء مجلس الإدارة حتى فيما بينهم وبين البنك دون الأرباح، وهذا في عسر جدا. فبعض الشركات التي نقول عنها أنها شركات مباحة لا تتعامل بالربا قرضا ولا اقتراضا، لكنها تتعامل مع البنك لإعطاء رواتب موظفيها بما يعبر عنه بالسحب على المكشوف ربا، لكن ما ندري عن هذا. وهذا من المغتفر الذي قال عنه العلماء أن الشريك إذا لم يعلم تعاملات شريكه بناه على الأصل وهو الإباحة. فهذه الأصل فيها الجواز، والحمد لله رب العالمين أن هذه الشركات تتزايد يوما بعد يوم. فكان الشركات المساهمة في المملكة العربية السعودية في عام 1405 مثلا لا يوجد شركة مساهمة مباحة إلا شركة واحدة، واليوم الشركات المباحة أكثر من 150 شركة، تصل النصف أو أكثر والله الحمد. وهناك بعض المشايخ المتخصصين لهم عناية مع البنوك التي يتعاملون معها في إعطاء في كل ربع أو كل 6 شهور إعطاء جدول للشركات التي تتعامل أو لا تتعامل بالربا، وهو ما يعبر عنه بالشركات المباحة والشركات المختلطة والشركات المحرمة. وهؤلاء المشايخ جزاهم الله خيرا يتعاملون مع البنوك التي معهم في استخراج هذا، وإلا فإن فيه جهد، وإن كان معرفة ذلك ميسورة والله الحمد، لكن يتطلب جهدا كبيرا. فإن أحيانا تأتي الشركة المساهمة في قوائمها المالية فتقول 100 مليون تسهيلات بنكية. كلمة تسهيلات بنكية قد يكون مرابحة شرعية وقد يكون ربوية، فيتطلب منك إيش؟ ماذا؟ أن على الشركة وتستفسر منها، وأحيانا الشركة تتأبى ولا ترد عليك، فهذا يحتاج جهد. القسم الثالث الشركات التي أصل تعاملها مباح إلا أنها تتعامل بالربا قرضا أو اقتراضا في قطاع من قطاعات الشركة وهو الاستثمار. هذه قد اختلف العلماء المعاصرون في حكمها،
فذهب بعض الفقهاء المعاصرين إلى أن تداول هذه الشركة الأصل فيه أنه جائز، لأن السهم عروض تجارة، فأنت حينما تشتري هذا السهم وتبيعه فليس لك الحق إلا في التصويت والأرباح والتداول، وليس لك شأن في الشركة نفسها، فلا يحق لك أن تتملك أصولا منها. فيجعلون أن ثمة انفكاك بين ملكية الشركة وبين الأسهم التي يتداول فيها، وهذا أفتى به بعض الفقهاء المعاصرين. وهذا القول لا شك أنه قول ضعيف، لأنه مخالف للواقع الشرعي، ولأن من لوازمه الذين يقولون أن الشركة منفكة عن الأسهم، من لوازمه حكم شراء البنوك الربوية، لأن البنك الربوي ليس لي علاقة بملكيتي على قول هؤلاء، وأنني لي حق أن أتداول هذا السهم ربحا وتداولا، ولا شك أن هذا القول باطل. ثم إن قولهم أنه لا علاقة لك بالشركة فأنك لا تملكها، ما دليلكم؟ قالوا لأن أصل هذه الشركات إنما جاءت من الغرب، والغرب يرون أن ثمة علاقة منفكة بين ملكية الشركة وبين الأسهم المتداولة. فالجواب أن كون الشيء يأتي من الغرب لا يعني أنه لا يمكن أسلمته. فإني وجدت كل الحكومات العربية التي لها قانون تجاري أو ما يعبر عنه بالنظام التجاري يذكرون الشركات المساهمة يقول حصة مشاعة من صافي موجودات الشركة، فهم يجعلون أن حامل السهم مالكا أم غير مالك؟ مالك. فإذا كان في الغرب لا يملك فإن في الحكومات العربية تملك. ثم إن الملكية المقصودة في الغرب هي ملكية قانونية وليست ملكية شرعية، لأنهم يرون أنه إذا ما كان حامل السهم لا يمكن التصرف بموجودات الشركة فإنه لا يعد مالكا، وهذا ليس بصحيح. فإن الإنسان يملك العين المرهونة وإن كان لا يحسن التصرف فيها ولا يمكن له التصرف فيها. فثمة فرق بين إمكانية التصرف وبين ملكية الشيء. وهذا الذي أقول لكم يا إخوان نرجعها على أصولها. هذا الشرط في الشركات المساهمة لما كان الإنسان لا يستطيع أن يملك أصول الشركة فهذه على مذهب الجمهور ممنوعة، لأنهم يقولون كل شرط يقيد حرية المشتري أو الشريك من التخارج أو من البيع فإنه يعد شرطا فاسدا. والقول الثاني أنه يصح لأن فيه منفعة للمتعاقدين، وهذا اختيار ابن تيمية، ويستدل على ذلك بما عند ابن أبي شيبة أن امرأة عبد الله بن مسعود باعت جارية لها إلى ابن مسعود ثم قالت له متى ما أردت بيعها فأنا أحق بها بالثمن، فقيدت حريته في البيع بأن لا يبيع لكل أحد، وإنما إذا أراد أن يبيع فيبيع إليها، وهذا نوع من تقييد الحرية وهو جائز. وأما قول عمر لا تمسها وفيها شرط لأحد فإن عمر صحح العقد ومنع من الاستمتاع بهذه الجارية لأن فيها حق للغير. القول الثاني ومن لوازم القول هذا الذين يقولون أن عروض تجارة وبالتالي لا بأس بشراء الأسهم المختلطة، من لوازمه الذين يقولون أنها منفكة أننا نشتري أسهم البنوك، ولكنهم لا يجرؤون على أن يقولون نعم لأن التبعة والعتب كبير. القول الثاني هو قول أكثر المجامع الفقهية، وهو رأي المجمع الفقهي لرابطة العالم الإسلامي، وهو رأي
مجمع الفقه الإسلامي المنبثق من منظمة التي صارت منظمة التعاون الإسلامي، ورأي أكثر الهيئات الشرعية في البنوك أن ذلك لا يجوز. هناك قول يقول الأصل أنه لا يجوز، لكن إذا لم يجد الإنسان شركات مباحة فلا بأس بتداول وشراء هذه الأسهم، لأن الإنسان لا بد له من شراء وبيع. فإذا كان في الغرب مثلا أناس من الأقلية المسلمة لا يستطيعون التجارة في أموالهم وهم موظفون إلا عن طريق الشركات، والشركات كلها محرمة، فجوز بعض الفقهاء شراء الأسهم للاستثمار وليس للمضاربة، وهو رأي شيخنا محمد بن عثيمين. وهذا القول له حظ كبير من النظر باعتبار ما قاله الإمام الجويني في كتابه غياث الأمم، والغزالي أنه إذا أطبق الحرام جوز منه ما لا ينفك الإنسان عنه. أما اليوم فالحمد لله يستطيع الإنسان أن يشتري وهو في القطب الشمالي عن طريق هذه وسائل التواصل، هذه البرامج التقنية، والله أعلم. وعلى هذا القول قالوا فإن حامل السهم يعد شريكا، يعد إيش؟ شريكا في الشركة المساهمة، وهو قد خول أعضاء مجلس الإدارة. ولهذا تجدون الذين يحضر منكم أعضاء مجلس الإدارة يقول من تنيبون أن يكون رئيس أعضاء مجلس الإدارة الرئيس التنفيذي، فيصوتون ويكون التصويت بناء على أكثر أسهما، وهذا يدل على التصويت. وسمعتم شركة لجين تغيير أعضاء مجلس الإدارة حينما وجد تكتلات، لما كان أعضاء مجلس الإدارة في شركة لجين أكثر أسهما، فوجد تكتل مع الملاك الأسهم القليل، فهذا اجتمع مع هذا وهذا واجتمعوا وصاروا أكثر من أعضاء مجلس الإدارة وقاموا بتغييرهم، غير أعضاء مجلس الإدارة. ويدل هذا على أن الشركة المساهمة هي أن الشريك حامل السهم يعد شريكا في الشركة المساهمة. وإذا كان شريكا فالأصل في الشريك أنه إذا كان شريكه الذي يقوم ببيع وشراء وتداول الشركة أنه لا يجوز أن يمكنه من الربا، فإن عجز عن منعه فإنه يبيع السهم، والله أعلم. وعلى هذا فإنه بناء على هذا القول فلا يجوز شراء الأسهم المختلطة، فمتى كانت الشركة مباحة ثم دخلها الاختلاط فإنه يبيع أسهمه، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. هذا من حيث شراء وتداول السهم. هناك مسائل في الأسهم من حيث الزكاة. أنتم تعلمون أيها الإخوة أننا قلنا أن السهم حصة مشاعة متساوية القيمة قابلة للتداول غير قابلة للتجزئة، تمثل حصة مشاعة من صافي مكونات الشركة. وعلى هذا فإن الشركة المساهمة تختلف في أداء زكاتها مما لو كانت صناعية أو خدمية أو زراعية أو حيوانية أو بنكية. ومصلحة الزكاة والدخل الموجودة في المملكة العربية السعودية تقوم بأخذ الزكاة من الشركات كل بحسبها. فأما حامل السهم فلا يخلو من حالين. الآن عرفنا نحن أن الشركة تستخرج الزكاة، واضح؟ استخراج الزكاة كما قلت لكم إن كان نقد يأخذونه 2.5%، وإن كان أصول ثابتة
فيخصمونه لأنه لا يتداول، وإن كان دين مرجو يجعلونه من ضمن حقوق الملكية، وعلى هذا فقس، فهم يأخذونه ويستخرجونه بطريقة شرعية. لكن حامل السهم لا يخلو من حالين: إما أن يكون مستثمرا ينظر الريع ولكن متى ما رغب عنه باع، وإلا فالأصل أنه ماذا؟ أنه مستثمر. وما معنى الاستثمار؟ أن ينتظر الريع. وهذا الاستثمار إما أن يكون بمجرد الشراء، وإما أن يكون لو أراد أن يكون مضاربا ثم نزل السهم قال أنا مستثمر أنظر الريع لعل الله يصلح حال السهم ولعل الله يحدث بعد ذلك أمرا، فهذا أيضا يعتبر مساهما. في هذه الحالة لما كانت الشركة تستخرج الزكاة عن طريق مصلحة الزكاة فنقول للمستثمر ليس عليك زكاة. لماذا؟ لأن الشركة تستخرج زكاة، وبالتالي فما يحصل لك من ريع فإنك تقوم بتملكه. متى تزكيه؟ إذا حال عليه الحول من حين قبضك إياه. الحالة الثانية المضارب، وهذا غالب سوق المال. في النظام السعودي كل الشركات المساهمة مضاربة، في الغرب ما يكون المضاربة إلا 40% من الشركات والباقي استثمار، نحن كل شركات مضاربة، وهذا من الخلل. ولهذا كل فترة تأتي هيئة سوق المال تقيد المضاربة شيئا فشيئا، لأن المضاربة أحيانا تضر المساهمين، تجعل الناس يتذمرون. ومشكلة الناس اليوم لا يضعون أموالهم عند الشركات الاستثمارية التي تقوم بتداول السهم، وإذا خسروا قال أين الحكومة؟ أين المشايخ؟ أين هيئة سوق المال؟ ولا لا؟ فهذه من الإشكالات القائمة. وأكثر الناس يتلاعبون بقول أعطني مالك أضارب لك، وإذا خسرت هرب ولا عرفته ولا عرفك، وهذا أيضا من المشكلات. القسم الثاني المضارب، هذا المضارب لم ينظر إلى أصول الشركة، وإنما ينظر إلى فروق الأسعار التي يرتفع السهم لأجلها أو ينخفض. فما حكم الزكاة؟ الذي يظهر والله أعلم وهو قول أكثر العلماء المعاصرين أن المضارب يزكي زكاة عروض تجارة. فإذا اشتريت أنا أسهما بقيمة 100 ريال، السهم يمثل 12 ريال مثلا، ففي نهاية السنة أنظر كم قيمة المحفظة. إن كانت قيمة المحفظة 100,000 ريال أزكي 100,000 ريال، إن كانت 200 أزكي 200، إن كانت 50 أزكي 50. وهذه الطريقة لأن مالك السهم لم ينظر إلى أصول الشركة. مثاله لو أن إنسانا يقوم ببناء عمائر ويقوم بتأجيرها، ثم بعد استئجارها يقوم ببيعها. السؤال: هذا الشخص هل قصد الريع ولا قصد الربح عام؟ الربح العام، أليس كذلك؟ فهذا يزكي زكاة عروض تجارة، يزكي رأس المال والربح. ولهذا يكون الريع الذي يستخرجه من الاستئجار عبارة عن ربح وليس عبارة عن أجرة، فيجعله من ضمن الربح العام لأنه لم يجعله إجارة. أما الشخص الآخر، وهذا مثل الأسهم المضارب، أما شخص آخر يقول اشتريت فيلا أو بنيت فيلا وأنا أريد ريعها، لكن متى ما جاءني شخص وعرض علي بسعر مغري قمت ببيعه، فهذا يزكي زكاة المستغلات.
ما معنى زكاة المستغلات؟ أنه يزكي الريع ولا يزكي الأصل. وأين يبدأ زكاة الريع؟ أحال الحول من أين؟ من القبض ولا من حين العقد الأجار؟ الراجح والله أعلم وهو مذهب الحنفية أو أكثر الحنفية والحنابلة أن الحول يبدأ من حين العقد. وعلى هذا فلو أنك قبضت أول الحول فإنه في نهاية الحول كم عندك من الأجرة فتزكيه. ولو أنك لم تقبض إلا في نهاية الحول، مع أن العقد في 1/1/1438 لكنك لم تقبض إلا في 1/1/1439 تزكي من حين تقبض. هذا هو الراجح وهو مذهب الحنابلة والحنفية. وأما الشافعية والمالكية فإنهم يقولون إنه العبرة بأمرين: إذا قبضت وحال عليه الحول، هذا يتطلب 2 ما تزكي. طيب، يبقى مسألة في الشركة: أعضاء مجلس الإدارة كيف تكييفهم الفقهي؟ النظام السعودي وأكثر الأنظمة العربية تلزم أعضاء مجلس الإدارة أن يملكوا بما لا يقل عن 200 سهم، والآن يكون وصل إلى 50 في بعض الجهات. بعض العلماء وبعض الباحثين يقول لما كان أعضاء مجلس الإدارة يديرون المال وهم شركاء في المال فإن التكييف الفقهي لهم على أنها شركة عنان، لأن شركة العنان المال من الشركاء والعمل من أحدهم. وأنا أقول حقيقة الشركة المساهمة ليست مثل شركة العنان، لأنها شركة العنان شركة أشخاص، وأما شركة المساهمة فهي شركة عقود. فحينما ننظر إلى أعضاء مجلس الإدارة لم ننظر إليهم على أنهم إنما جيء بهم لأنهم شركاء، وإنما جيء بهم لحسن إدارتهم، فهي علاقة منفكة. فلو أن إنسانا يملك أسهم كثيرة لم نرضى أن يكون رئيس مجلس الإدارة، لم نرضى أن يكون الرئيس التنفيذي، صح؟ فبعضهم يملك أموالا لكن لا يحسن التصرف فيها. فهذا يجعلنا أن نقول أنها عبارة عن شركة ولا نحتاج إلى أن نسميها. لماذا؟ لأنها مختلفة عن شركة العنان ومختلفة عن شركة المضاربة. فشركات المضاربة شركات أشخاص ينظر فيها إلى الشخص نفسه، وأما الشركة المساهمة فلا ينظر فيها إلى الشخص نفسه، وإنما ينظر فيها إلى الأشخاص، إلى الطبيعة العقد. ولهذا فإن شركة الأشخاص يقولون لا يجوز أن يجمع بين ربح وأجرة. فإذا جاء في شركة العنان قال أنا أدير المال أريد راتب وأيضا لي نسبة من الربح، هل يجوز هذا؟ لا، ما يجوز عند الأئمة الأربعة. لكن في الشركة المساهمة إنما أعطي راتبا لأجل مميزاته، وليس لأجل أنه شريك، لأجل أن مميزاته وليس لأجل أنه شريك. وهذا يجعلك تقول أن الشركة المساهمة هي من الشركات العامة التي يشترط فيها معرفة الربح ورأس المال، وأن يكون الربح مشاعا، وألا يكون فيها غرر ولا ربا. هذا هي القاعدة العامة، وقد ذكر ذلك الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله، وهذا الذي يظهر والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. ندلف إلى مسألة أخرى في الشركة المساهمة، وهي ما يعبر عنه بالاكتتاب. الاكتتاب فيه مسائل، والآن في كتاب اسمه أحكام الاكتتاب في الشركات المساهمة، ويمكنكم الرجوع إليه، والمسائل فيه كثيرة، لكني أذكر مسألتين لأجل أن نعرف التكييفات الفقهية. الاكتتاب أيها الإخوة هو عبارة عن طرح بعض أسهم الشركة للغير
ليقوموا بشراء تلك الأسهم عن طريق البنوك. فمثلا شركة سين تملك 100 مليون، قامت بطرح 40% من أسهمها. كم؟ 40 مليون. 40 مليون كل سهم من الأسهم الاسمية عبارة عن 10 ريال. إذن كم سهم؟ 40 مليون كل سهم قيمته 10. كم صار؟ 4. احنا قلنا 400. نعم 4 مليون سهم أو 400 ألف سهم. ناظر ما في 40 مليون نقسم على 10 كم صار؟ 400 ألف سهم. 4 مليون. أحسنت 4 مليون وهقتنا الله يسلمك. 4 مليون. إذن 4 مليون سهم تطرح للناس. إذا طرحت للناس كل سهم عبارة عن 10 يكتتب الناس فيها. ما الإشكالات الشرعية فيها؟ أنا أعطيكم إشكالات قد يمكن ما تطرح عند الناس اليوم. نحن قلنا في شروط العقد الصيغة، والصيغة هي الإيجاب والقبول. إذا طرح 40% عليه 4 مليون ماذا يحصل للناس؟ يذهب الإنسان إلى البنك أليس كذلك؟ ويعطى شهادة يقول أنا أريد أن أكتتب ب10,000 ريال، كل سهم ب10 ريال. كم اكتتبت؟ ب1000 سهم. ثم يعطيها هيئة السوق، يعطيها البنك يرفعها إلى الشركة. بعد شهرين الشركة تجمع كل المساهمين كم غطوا، تقول التغطية صارت ب200 مليون وهم يريدون كم؟ 40 مليون بس. فيكون نسبة وتناسب، فيكون هذا اللي مقدم من 1000 يمكن ما يعطى ما يجيه إلا كم؟ 40 سهم. صح؟ طيب 40 سهم أنا اشتريت ب1000 وجاء 40. صح؟ ما حكم هذا العقد؟ طيب لو قلت لك أريد أن أشتري منك هذه الثلاث ب30، فقلت أنت قبلت 1 ب10، يصح العقد؟ أجيبوني، يصح العقد؟ لا يصح، لا يصح بإجماع العلماء. قالوا لأن القبول مختلف عن الإيجاب. طيب ماذا نصنع بالشركة المساهمة اليوم اللي كلنا نكتتب؟ هذه عبارة عن إيجاب موقوف على قبول الطرف الآخر. فكأن حقيقة العقد كأنه يقول أنا أريد أن أكتتب ب1000 سهم، متى ما قبلت منها أحدها فقد رضيت. واضح؟ أنا أكتتب ب1000 سهم، متى ما قبلت بأحدها قبلت. وهذا جائز على الراجح من أقوال أهل العلم، فيكون إيجابا معلقا فيه القبول على بعض المعقود عليه، وهي عبارة عن صارت مسألتان فقهية في هذا، وهي مسألة هل يصح تعليق القبول؟ قلنا الراجح يجوز وهو الإيجاب الممتد اللي ذكرناه. الثانية هل يصح أن يقول أبيعك من هذه الأشياء كل واحد ب10؟ نقول نعم. الفقهاء يقولون وإن باعه من الصبرة كل قفيز بدرهم. عند الحنابلة لم يصح. وأما لو قاله أبيعك الصبرة كل قفيز بدرهم صح. في فرق بين الأمرين.
يقول الحنابلة لو باعه الصبرة كلها كل قفيز بدرهم صح، لأنه الصبرة ترى. وأما لو قالوا أبيعك من الصبرة يقول ففيه جهالة، ما يدري كم بقي. والقول الثاني أنها تصح لأنه ليس ثمة تنازع ولا اختلاف، وهو قد علم قيمة كل واحد، فالصحيح جوازه، وهذا منها. واضح يا إخوان؟ طيب، اللي اكتتب وهو حنبلي يدري أنه فيه ما يجوز عند الحنابلة هذا المصورة؟ ما يدري. وهذا يجعلك كما قلت يا أيها الإخوة، تجعل طالب العلم يميز بين المسائل والمعاملات المالية المعاصرة، حتى يكون عنده نوع من الملكة التي تنبت شيئا فشيئا. ولهذا يقول الإمام الجويني في نهاية المطلب عندما ذكر باب المياه، قال: ونحن نذكر المسائل المعروفة دون المسائل غير المشهورة، والفقه إنما يعرف بالمسائل المعروفة لا المسائل غير المشهورة. هذا مهم جدا. بعض طلبة العلم يحب المسائل الغرائب، يبحث عنها، ما يكون فقيه، هذا لا يكون فقيها. أما الذي يعتمد على أصول المسائل فهذا بإذن الله يكون مدركا لذلك. ومعرفة أقوال الأئمة الأربعة وغيرهم كيف يعرف، هي كل باب له أصول يسمونه رؤوس المسائل أو أصول المسائل. لو عرفها وعرف خلاف أهل العلم، عرف كيف أصول مالك وكيف أصول أحمد وكيف أصول الشافعي وكيف أصول أبي حنيفة مع الممارسة. وهناك كتب تتحدث عن أصول المسائل، ولعل من أوسعها كتاب رؤوس المسائل للإمام العكبري الحنبلي، والله أعلم. المسألة الثانية في الاكتتاب حكم أخذ اسم من شخص لأجل أن يكتتب. شخص عنده 20 ولد، إذا اكتتب بيكون الأسهم أكثر، يبيع أسماءهم. ما حكم هذا؟ بعض العلماء يمنع من ذلك لأن النظام يمنع من ذلك، وهذا فقه سليم من حيث التصور، وإن كان مسألة الراجح من عدمه مسألة ثانية. البعض الآخر يجوز المشاركة ويمنع البيع، وهذا غريب. فيقول يجوز أن يشترك صاحب المال مع صاحب الأسماء بالشراكة 60% أو 70% من هذا المال وهذا الاسم، وهذا غريب. ويمنع أن يقوم صاحب الأسماء اللي عنده حفيظة أولاده أن يبيع الاسم، يقول هذا ما يصح ولا يبيع، وهذا غريب. لأن المشاركة حقيقتها منه المال ومن ذا العمل أو الاسم، والاسم له قيمة مالية ولا ليس له قيمة مالية؟ لأنه لو لم يكن له قيمة مالية لما صحت المشاركة. ولهذا العمل والضمان والمال كله له قيمة مالية، ولهذا صار له ما يقابله من الربح. والذي يظهر لي والله أعلم أن بيع الاسم أو مشاركة الاسم أو مشاركة في الاسم، يعني أنا أدفع مثلا 10,000 وهذا منه الأسماء، وإذا حصل مثلا 1000 سهم لي 40% أو 50% وله 50%، هذا جائز من حيث الفقه، لكنه نمنعه لما يحصل فيه من التنازع والتناحر. ولما وجدت الاكتتابات في السابق كثر الخلاف في المحاكم، يجي شخص يبيع ب10 ريال ويعطى، فيفاجأ بعد طرح الشركة أن السهم ارتفع إلى 50-60، فكان هو باعه ب10,000، الحين قيمته السوقية كم؟ 60,000. يقول تعال يا فلان أني بحثت سألت المشايخ وقالوا أنه حرام، دوك 10,000 والسلام عليكم. هذا لا يجوز. وكثرت القضايا في المحاكم الشرعية، والأصل أن كل معاملة أدت إلى التنازع والتناحر والاختلاف
فالأصل أنها تمنع من باب السياسة الشرعية، فهي ممنوعة من باب السياسة الشرعية. أما كفقه فإنها جائزة. ولهذا لو كان الشخص مع قريبه، مع أمه، مع أخيه، وهو يريد أن ينفع أخاه، فصنع له من باب المشاركة أو من باب البيع، فلا بأس في ذلك إن شاء الله. والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. ننتهي من القسم الأول من الشركات من الأسهم. إذا كان هناك سؤال في الأسهم، سؤال واحد فقط أو سؤالين، ولا نبدأ في المعاملة الثانية. ما أريد أن ندخل في الأوراق التجارية والأوراق النقدية، لكن الأوراق النقدية لا بأس أن نذكرها، لأن الناس اليوم أصبحوا يتحدثون عن بعض المغالطات، يوجد بعض الإخوة يتحدث عنها. الأوراق النقدية الموجودة اليوم هي ليست بمغطاة من الذهب كما وجدت في أول إصداراتها. فإن النظام السعودي، نظام مؤسسة النقد، نص في المادة السادسة أو الرابعة على أن الورقة النقدية لها غطاء من الذهب، وهذا في أول الأمر. لكن اجتمع العالم في سويسرا وفكوا الربط بين العملة العصرية بالذهب، وبالتالي فإن قيمة الورقة النقدية هي عبارة عن قوة الدولة الاقتصادي، وهذه القوة الاقتصادية تكون عن طريق إنتاجها القومي، أو ما يكون عندها من العملات الصعبة، أو بالتغطيتها العقارية إذا كانت تبيع العقارات كما يوجد في بريطانيا وفي بعض المدن العربية، أو عبر قوتها الاقتصادية في بيعها للأسلحة وغير ذلك. فأصبح الدولار أو الجنيه أو اليورو أو الريال أو الدرهم أو الجنيه عبارة عن قوة الدولة. فهذا يصدق عليه أن الريال والدولار والجنيه واليورو والين والإيوان، كل هذه العملات علتها الثمنية، لأنها أصبحت الآن هي قيم الأشياء وأروش الجنايات. وقد كان في السابق الذهب والفضة يتعامل به على أنه قيم الأشياء وأروش الجنايات. فإذا أراد إنسان يشتري فبالذهب، وإذا أراد أن يعاوض في الذهب، فإذا أراد أن يضمن فبالذهب، وإذا أراد أن أتلف قيمته بالذهب. واليوم أصبح ذلك بالعملة الورقة النقدية. طيب، هذا اليوم، وبالتالي فالذين يحتجون إلينا بأن الريال مغطى بالذهب هذا انفك اليوم. وكان في السابق موجود في الريال أو في العملة السعودية تتعهد مؤسسة النقد لحامل هذه الورقة بإعطائه ما يقابلها. اليوم ألغي هذا، فبالتالي لسنا بحاجة إلى أن نقول هل الريال مغطى بالذهب أم لا، لأنه انفك الآن. طيب، ما التدرج التاريخي لهذه الأوراق النقدية؟ أول، كان الناس يتبايعون بالذهب والفضة، وتصكص النقود ذهبا وفضة، كل حاكم يقوم بتصكيكها. ما معنى تصكيكها؟ يخرجها من التبر، من السبيكة اللي هو ذهب،
ويقوم بضربه. هذا الضرب يكون له وزن معروف وهو الدينار، وزنه معلوم. كم وزنه؟ 20 مثقالا. والمثقال اللي هو جرام كم؟ 4.25. إذا ضربت 20 في 4.25 يكون تقريبا 85 على قول، أو 95 على قول، أو 93 على قول، 3 أقوال، والذي يظهر والله أعلم منها 93. يعني 93 إيش؟ إجرام. لما كانت هذه الدينار ذا، أنا قلت 20 الدينار، لا ترى 93 إجرام اللي هو 20 دينار. 20 دينار عبارة عن 93 إجرام. وبسبب تداول الدينار هذا يقوم تكسر، صح؟ يتكسر. التكسر هذا يقولون دينار مكسرة. وإذا كان ما انكسر وزنه قائم يقول دينار صحاح. والغالب أنه ما يعطي الصحاح إلا الحاكم، ولهذا يفرحون إذا أعطاك دينار صحاح. لما كانت الدنانير والدراهم تحمل ثقل ذلك على الناس، فأرادوا أن يخففوا من حملها بوضع جزء منها مما يباع ويشترى مما لا يكون له شأن في قطع نحاسية. هذه القطع النحاسية سموها فلوس، سموها فلوس. هذه الفلوس يجعلونها في شراء الأشياء المحقرة، وأما التي لها قيمة فالدينار والدرهم. فأحيانا الدينار ما يصلح أن يكسر، يعني الفلوس يمكن تشتري 20 وحدة بدينار، لكن إذا أردت أن تشتري وحدة ما تستطيع بالدينار ولا تستطيع بالدرهم، فيقولون نوجد ما يعبر عنه بالفلوس. ولما وجدت الفلوس اختلف العلماء في حكمها. هل الفلوس تأخذ حكم الذهب والفضة أو لا تأخذ حكم الذهب والفضة؟ واضح؟ فذهب الحنابلة إلى أن الفلوس لا تأخذ حكم الذهب والفضة، وإنما هي تأخذ حكم عروض التجارة. فإذا أردت أن تبيع فلس بفلسين، هذا على جعلناه في حكم الذهب والفضة جائز أم غير جائز؟ ربا. أما على مذهب الحنابلة قالوا يجوز إذا كان يدا بيد، لأنها من باب عروض التجارة. لكن إذا كان مؤجلا فيحرم، لأنه صار زيادة عما في الذمة. فجوزوا الفضل ومنعوا النساء. وهذا اختيار بعض العلماء المعاصرين مثل الشيخ عبد الرحمن بن سعدي، وهو قول لكثير من فقهاء المذاهب. هناك قول لبعض فقهاء المالكية أشار إليه في المدونة، إلى أن كل شيء ولو لم يكن ذهبا ولا فضة إذا صك وصار له قيمة يتداول مثل ما يتداول الذهب والفضة فإنه يجري فيه الربا مثل ما يجري في الذهب والفضة. وهذا مذهب مالك في المدونة. ولو أن إماما صك جلدة لرأيت أن تجري فيها الربا كما يجري في الذهب والفضة. وهذا اختيار ابن تيمية. واضح يا أخوان؟ بعد ذلك وجدت البنكوت اللي هو الأوراق التي
بدل الذهب والفضة يعطونك أوراق لأجل تسهيل حملها، ثم بدأوا يتعاوضون عنها، ثم وجدت الأوراق النقدية. فأصبحت الأوراق النقدية اليوم قيم الأشياء وعروش الجنايات. فأنت ترى هذا التسلسل عبر السنين إنما يعطيها العلماء حكما على حسب التداول الموجود، وبالتالي فإنه من الظلم والخطأ وسوء التكييف الفقهي أن نجعل الأوراق النقدية اليوم بناء على مذهب المالكية أو على مذهب الشافعية أو على مذهب الحنابلة في معاملات لم تكن هي على نفس النسق والنمط التي يتعامل بها اليوم. فلا نقول بناء على أن مذهب الحنابلة والحنفية أن الذهب والفضة العلة فيها ماذا؟ العلة الحنابلة، الحمد لله أنكم على القول الراجح. الحنابلة هذا من الغرائب يا أخوان، وهذا اللي يقرأ باب الربا في المعاملة المالية أحيانا في باب الذهب النقود ما يضبط المسائل. لماذا؟ لأنهم يختلفون. الحنابلة يرون أن العلة في الذهب والفضة هو الجنس مع الوزن، فليس الثمنية. وعلى هذا فيجري الربا عند الحنابلة في الحديد والنحاس إذا كان وزنهما واحدا، فيجوزون بيع الحديد بالذهب. ما حكمه؟ يجوز متفاضلا ويحرم نساء. ويجوز بيع الدينار بالدرهم متفاضلا ويحرم نساء. وهذا القول عند الحنابلة لأنهم قالوا كما في حديث أبي سعيد وكذلك الميزان. وأما العلة في الأشياء الأربعة البر والتمر والشعير والزبيب يقولون العلة فيها الحنابلة يقول العلة فيه الجنس مع الكيل. هذا مذهب حنابلة الذي موجود في الروض وغيره، ومذهب حنفية. واليوم أكثر المجامع الفقهية لا تعتمد على هذا القول. القول الثاني قول مالك، يقول العلة في الذهب والفضة غالب الثمنية، المشهور من مذهب مالك غالب الثمنية. والعلة في الأصناف الأربعة، وهي الأصناف الأربعة الحديث عبادة تعرفونه، البر بالبر والتمر بالتمر والشعير بالشعير والزبيب بالزبيب والأقط بالأقط مثل، والذهب بالذهب والفضة بالفضة مثلا بمثل سواء بسواء. يقول وأما العلة في الأصناف الأربعة هي القوت، هي القوت. يأتي الشافعي فيقول العلة في الذهب والفضة هو غالب الثمنية، وأما العلة في الأشياء الأربعة فهي الطعم. يأتي سعيد بن المسيب وهو قول لبعض فقهاء المالكية والشافعية واختيار ابن تيمية وعليه الفتيا في أكثر مجامع الفقهية أن العلة في الذهب والفضة الثمنية أو مطلق الثمنية، والعلة في الأصناف الأربعة هي الطعم مع الكيل أو الوزن. وهذا سار الناس عليه اليوم. طيب ما الفرق بين غالب الثمنية والثمنية؟ إذا قلنا غالب الثمنية فإن العلة تكون قاصرة، لا يجري الربا إلا في الذهب والفضة خاصة، فلا يجري في الفلوس ولا يجري في النقود الأوراق النقدية. وأما إذا قلنا العلة الثمنية فإنه يجري فيها الربا. جاءنا شخص وقال لا بأس بالتعامل بالأوراق النقدية بالربا، وليس ثمة أصلا شيء اسمه بنك ربوي وبنك غير ربوي، لأنه كلهم يتعاملون بالأوراق النقدية، والأوراق النقدية على مذهب الأئمة الأربعة لا بأس، لا يجري فيها الربا. هذا صح؟ خطأ، قطعا خطأ، لأمور. أولا
لأن الأوراق النقدية الموجودة اليوم مختلفة تماما وتماما في تعاملها وفي حقيقتها وفي تكييفها عما كانت عليه الفلوس في ذلك الزمان. وبالتالي فإنه لا يصح أن ننسب قولا للأئمة وقد اختلفا من حيث الوصف. ولهذا القاعدة الفقهية في حمل الفرع على الأصل إذا اتفقا في العلة وفي الأوصاف المعتبرة شرعا، وهذه الأوصاف مختلفة. ثانيا، الذين يريدون أن يجوزوا البنوك الربوية ويقول هذه لعبة أمريكية تجعلنا ما نكون أغنياء وأنه لا بأس بالربا في البنوك، نقول تعال هب أننا قلنا كما تقول أن الربا لا بأس بالأوراق النقدية، لكنك وخطاب لنا لهذا الذي يقول بذلك، لكنك لم تفرق بين ربا الدين وربا العقد وربا الجاهلية. ما الفرق؟ الفرق أن الذين يقولون أنه لا يجري الربا في الأوراق النقدية لا بأس أن تبيع ريال بريالين مباشرة، هذا على القول الراجح يجوز ولا ما يجوز؟ لا يجوز. ايش يسمى هذا؟ ربا ايش؟ ربا الفضل الذي هو ربا العقد، لأنه عقد على طول. لكن هل يجوز ريال بريالين نسيئة مؤجل؟ هل يجوز؟ لا يجوز، لا يجوز، لأنه إما أن تقضي وإما أن تربي. إذا بعد سنة ما سددت يقول لك أزيدك. طيب تعالوا معي في البنوك الربوية، هل البنوك الربوية تتعامل معنا الريال بالريال مباشرة أم الريال بالريال مؤجلا؟ كل البنوك ربحها بالمؤجل وليس بالعقد، وبالتالي فإن البنوك الربوية محرمة على قول الأئمة الأربعة ولا لا؟ محرمة على قول الأئمة الأربعة. والذين فهموا خطأ هذا القول وكتبوا في ذلك الصحف، وبدأت بعض الصحف وبعض المسلسلات الدرامية تصور هذه المعاملة على أنها لا بأس، وأن لعبة البنوك الربوية والإسلامية هي لعبة المتدينين لأجل أن يمنعوا الناس من الأرباح، وهذا لا شك أنه قول باطل. وعلى هذا فسواء قلنا أن الأوراق النقدية يجري فيها علتها علة الذهب والفضة أم لم نقل، إلا أن التعاملات البنوك اليوم لا يجوز أن نجوزها لأنها تتعامل بربا الدين، وربا الدين محرم بإجماع أهل العلم. حتى لو عندك البعير وقلت يا فلان أعطني بعد سنة، أعطني، ما قلت والله يا فلان ما عندي بعير، أجلني بعد سنة ثانية وأعطيك بعيرين، يجوز ولا ما يجوز؟ ما يجوز، وهو بعير. لماذا؟ لأن كل زيادة عما ثبتت في الذمة يعد ربا الجاهلية. ولعلنا نتوقف أيها الإخوة، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جزاكم الله خير.